على السلامة كيعيش معاهم. كيعيش معاهم الأحياء المعروفة هنا في مدينة سلا، أنا غني عن التعريف. الشارع هو اللي كيخرجنا en face مع كارفور على طريق القنيطرة. إلا درنا مع الطريق هادي على اليسار كندوزو على الآمال سعيد حجي. ثلاثة ديال الأشكال ديال هاد السلوكات. أول سلوك اللي طلق عليه اسم السلوك العشوائي، واللي كيصدر على الطفل حديث الولادة بحال الحركات الجسدية العضلية اللي كتكون بواحد الشكل عشوائي وتلقائي بدون ما كيربطها مع المحيط ديالو أو ما كتكونش مرتبطة بشيء محدد. السلوك الثاني هو الأفعال المنعكسة. هاد السلوك أو الأفعال المنعكسة هي عبارة على تحرك ديال العضلات واحد متواجد هنايا معروف هنايا في هاد البلاصة هادي بريد هاوس، مكاينش شي واحد في هاد البلاصة اللي ما يعرفهاش. الخارجية. السلوك الثالث هو الاستجابات المتخصصة. هاد الاستجابات يقول الكاتب أننا كنلاحظوها عند الطفل في الأيام الأولى من حياته، هي هذيك الاستجابات أو السلوكات اللي كتصدر على الطفل بدون تعلم، كذلك كل ما اكتسب وتعلم المحيط ديالو فكيتحول. هذه هي طريق قنيطرة كارفور. دابا غنمشيو مع قنطرة نيشان، غادي نخرجو في الرمبو ديال حي الرحمة، غادي على حي كريمة، نوصلو إن شاء الله لل château ديال حي السلام. وطبعا هذا النمو ما كيجيش بشكل تلقائي او عبثي، كيتكون كنتيجة لوجود هذاك الطفل في واحد الوسط انساني معين. طبعا وسط انساني اجتماعي عنده العادات ديالو الثقافة ديالو، واللي كيكتسب منه كيف ذكرنا مجموعة ديال العادات والثقافات والمهارات. وعلى اعتبار كل طفل كيتولد على الفطرة. دابا ال rond-point ديال حي الرحمة، هنايا إلا درنا على اليسار كنخرجو في حي الرحمة، المقاطعة ديال حي الرحمة. كملنا نيشان راه نكملو على حي كريمة، نوصلو لحي السلام. بالنسبة اللي كيسولو على الحي الصناعي ديال حي ديال سلا، اللي بغا يدوزلو من هاد الدورة هادي اللي كاينة هنايا على اليسار، يدخل مع وعلي ويمشي نيشان تما كاينين شركات. هاد ال rond-point على اليمين كيخرجنا في تابريكت. كاين هنا واحد parking ديال الطوموبيلات خاص بالترام. وهذه هي حي كريمة، آخر station في الترام هنا في مدينة سلا. حي كريمة معروفة ما تحتاجش نهضر عليها. سوق الحمام، معروف سوق الحمام ديال حي البيعات. الصالحين هنا كاين حدا واحد الجريدة هنايا زوينة، الدور على اليسار اللي بغا يدخل شارع بن الهيثم حي البيعات الواد. بالنسبة لحي السلام وهذا الشاطئ حي السلام، يدخل حي السلام محكمة العمالة كيدور على اليمين، اللي بغا يكمل la base تيمشي نيشان. وهنا غيتسالى الفيديو.